صل على محمد وآل مع محافظ كربلاء المقدسة. ان شاء الله يقول الزوار راح يجون وما عندنا اي مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. اعظم الله اجورنا واجوركم بالحسين واهل بيته واصحابه. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. تحيه ودعاء ومحبه الى كل محبي الحسين في كل ارجاء العالم، في اي قاره واي بلد واي مدينه، وانا اتشرف ان اكون بخدمتهم جميعا واقبل اياديهم ان يدعون لنا كذلك. وانا اتمنى ان شاء الله باذن الله تعالى ان الله سبحانه وتعالى بحق الحسين وجده وابيه وامه واخيه وال بيته جميعا واصحابه ان يمن الله على الناس بتمام الصحه والعافيه، وان يرفع هذا البلاء والوباء عن هذه الامه. واتمنى في الاربعينيه الامام الحسين ان نراكم ايها الاحبه يا الله من كل ارجاء العالم يا الله يا محبي الحسين يا احباب الحسين، وانا اخدمكم في كربلاء المقدسه. احسنتم، طيب الله نفسكم، طيب الله نفسكم، احسنتم.